السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، الأخوات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير. علاش ما كنديرش السكريبت انايا؟ كنقول لك كنتخربق في الهضرة وداكشي. المهم الاخوان، في هذا الفيديو ان شاء الله غنعطيكم واحد l'optimisation طاليه كريم اللي هو هذا. عطاني optimisation، عرفني بلي راه كنعاني وكذا وكذا اللعيبات. قال لي هاك اخويا، قال لي انت كتعاني من FPS، هاك optimisation اللي هي هادي. المهم غتشوفوا دابا قبل l'optimisation ال FPS شحال. المهم دقيقة نوريكم. نديرو سموت كذا اللعيبات. دقيقة نمشيو لل training الدراري، لعيبات تاويش. ما تشوفوا ال FPS طايح الدراري، طايح طايح بزاف، 125، 180، 190. كندير لكم في الضرب الدراري، فهمتي؟ تشوفوا معايا في الضرب هنايا الاخوان، فهمتوا ولا ما فهمتيش؟ راه انايا نجي هنايا نقول لك، نجي هنايا نبقى نشوف في السما تلقى خدمه، غنقول لك خاوه ديالي FPS 460 الفا. لا اخويا لا، بغيتي FPS ضرب اخويا، ضرب بحال هيدا، فهمتي؟ ضرب بحال هيدا الاخوان. المهم انا ما عنديش ال aim حيت انا كنت داير stretch وكذا. المهم كما كتشوفوا ال FPS 145 في الضرب اللعيبات. المهم كاين واحد شوية د ال aim، فهمت؟ شوية د ال aim وكذا. اخويا ما كاين لا aim لا والو. المهم الدراري دابا غنخرجوا من ال émulateur وكذا، غنمشيو لل optimisation اللي عطينا الدري، فهمتوني؟ وغنرجع لكم راكم تما. المهم الاخوان، من بعد ما دخلت، هذا هو بعد ما téléchargيت هاد اللعيبة، هاد ال fichier اللي غنخليها لكم، فهمتوا؟ غنخلي لكم هاد ال fichier، شوف غنخليه لكم باختصار روابط اخويا، باغي ندخل شوية العاقه، اضحك معاك. العاقه 100 مشاهد. المهم هذا هو ال dossier، fichier ولا ما سميتو. اول حاجة تلقى ativar modo de jogo، غديرو mode game غ desactivado، فهمتي ولا؟ désactivيوه. هنايا deletar archivos temp، داكشي اللي ملي كدير WinRAR، Windows R و temp، هذا هما، فهمتي؟ ما تحتاج ديرها. غدير contrôle A، غدير contrôle A وغدير delete. انا هادشي ما بغاش يتحيد ليا، حيت داير delete ما بغاش يتحيد ليا هادشي. هنايا عاوتاني بريفيتيك، المهم هاد اللغة هادي حتى هي غدير contrôle A وغدير delete، فهمتو ولا ما فهمتونيش؟ deletado app activado archivos temp. المهم غنديرو contrôle A، غنديرو delete حتى هي. yes، الله يعاونك اخويا. Desabilitar serviços، هنايا الدراري باش ما نكثرش عليكم في الفيديو، هنايا خوتي غتجيو لهاد ال fichier الاخر، هاد ال notebook، notepad. هنايا هاد ال serviços غتمشيو ل S، غتقلبوا على S، فين هي S؟ ها هي ال service. نتو غديروا desactivado، فهمتي؟ غادي ديروا لها disable، انا كنحتاجها ما غاديش ندير لها disable. المهم غدوزو لل sysman، حتى هي فين هي ال sys؟ system، ها هي عاوتاني، هي غادير لها disable هادي، فهمتو؟ Windows Update غدير لها عاوتاني disable حتى هي، ها هي. Windows Search، فين هي Windows Search؟ Disable، فهمتو؟ Xbox عاوتاني disable. هاد ال serviços هادي ترجموها ل l'anglais باش نعطيكم هاد الفاكس. المهم داكشي كامل دير لهم désactiver الدراري، هادشي كامل، فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ هنايا هاد اللعيبة هادي غا désactivيو هادشي كامل، داكشي اللي مبغيتوش ملي غيشعل ال PC، هادشي هو ملي كيشعل ال PC كيشعلو direct وراه، فهمتو؟ désactiver ولا بغيتي، بحال دابا هاد Xbox ما باغيش انايا دابا حاليا ما باغياش، غن désactiverها حاليا. Windows Security نخليها Windows Security، هادي كنحتاجها. Vanguard ضروري. هاد اللعيبة هادي، المهم انا ما عرفتش هاد اللعيبة ديالي ولكن غنحتاجها، ما غاديش ن désactiverها. هادشي كامل اللي ما محتاج désactiver. Discord، هذا هو Discord كياكل الحرام باش يشعل لك ال PC في الاول، شحال خصك ولا désactiver ما هنايا. المهم هذا غ désactiverيو هاد ال game bar نفسه، راه هو ال game mode، غطلع الفوق بلا ما. ديرها جوج مرات désactiver ها. هنايا l'import، هنايا غدير ال disque ديالك، دير OK، وغدير هنايا هادشي كامل ت cocher ودير supprimer، فهمت؟ msconfig هادي ضروريه. غتحلو msconfig، غتمشيو ل boot، advanced options، غتمشيو ل number of processor، غدير ال max ديالك. انا عندي 16، غندير 16. سالينا. هنايا غتحيد هادشي كامل باش يكون عندك داكشي السلاسة والخفه وداكشي، فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ وهاد ال service راه هي اللي غ désactiver يو هنايا. وهذا ما كان الدراري. دابا غنديرو التجربة الحقيقية امام اعينكم الموقره. من بعد ما activer نا l'optimisation، داكشي اللي عطانا كريم، دخل ال training، غتشوفو دابا ال FPS مزيان. شوفو ال FPS شحال، 500، 400 وكذا. ولكن انا راه كاين فرق، راه انا عندي PC شوية مزيان، فهمت؟ شوية مزيان، ماشي شي حاجه، راكم عارفين. وش الامارات تقاد ما هادشي عيب، الامارات تقاد. انا شو راه باش تشوفوا انا ندخل داخل غيبقى ال FPS fixe، ندخل داخل غيبقى ال FPS fixe، ها فهمتي؟ واخا دخلت لداخل ولكن اللعبة ماشي سموث، فهمتي؟ FPS كيتزاد ولكن اللعبة برا كتبقى، فهمتي؟ في الشكل كما كتشوفوا راه ماشي، فهمتي؟ ضربني headshot في راسي، في رجلي، فهمتو؟ ام عندهم ام وعلى ام عندي حتى انايا لا بوبو المرض. رورو حبي، رورو حبي. Triple kill. خويا باغي نضرب Deagle، ضربني حمر اخويا، مبقاش تصفرني اخويا الله يعافيك. Unstoppable. هذا راه ماشي عندهم قليل، هذا راه عندي الدرع في الاخر. المهم الاخوان، انا غنخليكم جربوا هاد l'optimisation، ردوا عليا. غنخلي لكم ال lien تحت. وحاجه وحده نقولها لكم الدراري، ما تفرعوش ليا كري حاشاكم في commentaire. اللي عنده i3 ولا i5 quatrième بقى يقول لي ما نجحتش ليا الطريقة وكنلعب ب 60 FPS، ونعتذر على هاد الكلمة هادي، حيت اخويا راه لا يعقل اخويا تلعب i3 ب 400، 500 FPS. والله الله يجيب لكم شي PC، تهلاو ليا في راسكم، والله يرزقكم شي زوجه صالحه قبل ما المهم على الله يعاونكم.